نماذج من رموز الإيموجي التعبيرية المصممة من قبل جوجل إيموجي بالروماجي. تنطيق تلفظ ياباني. إيموجي هو مصطلح ياباني الأصل ويعني اصطلاح الصور الرمزية أو الوجوه الضحكة المستخدم في كتابة الرسائل الإلكترونية اليابانية وصفحات الويب. أصل الكلمة هو نحات من كلمة والتي تعني صورة، والتي تعني حرف أو رمز. دعم رموز الإيموجي يكون من الخط المستخدم، كما يمكن استخدام الخط كخط ويب من أجل دعم رموز سواء كان خطوطا نظام يدعمها أم لا. بعض الخطوط متاحة للعموم تحت رخصة حرة بحيث يمكن للجميع استخدامها، مثل رموز الإيموجي الموجودة بنظام تشغيل أندرويد المتاحة تحت رخصة الشيء 2، حيث يمكن لأي شخص استخدامها في موقعه وأجهزته، بينما البعض الآخر لا يحمل رخصة حرة ومحتكر لشركة معينة، مثل رموز الإيموجي في أجهزة أبل مثل الآيفون وحواسيب الماك. التاريخ: إنشاء رموز التعبيرية الأولية في 1998 أو 1999 بواسطة شيجتا كوريتا، الذي كان جزءا من الفريق الذي كان يعمل على النظام الأساسي إنترنت المحمول. تم إنشاء المجموعة الأولى من الرموز التعبيرية 172,212 بكسل كجزء من ميزات إرسال الرسائل لام للمساعدة على تسهيل الاتصال الإلكتروني، ولا تكون بمثابة ميزة ذات طابع مميز عن الخدمات الأخرى. ومع ذلك، في عام 1997 أدرك نيكولاس لوفراني التطور في استخدام رموز الشفرة القياسية الأمريكية لتبادل المعلومات خلال التقنية المتنقلة، وبدأ في اختبار الوجوه المبتسمة المتحركة بهدف إنشاء رموز ملونة تتوافق مع رموز الشفرة القياسية الأمريكية لتبادل المعلومات المصنوعة من علامات الترقيم العادية، لتعزيزها للحصول على استخدام أكثر تفاعلا بشكل رقمي. وعلى هذا، أنشأ لوفراني الرموز الرسومية الأولى، وقام بتجميع قاموس مصطلحات تعبيرية عبر الإنترنت المصنف إلى فئات كلاسيكيات وتعبيرات مزاجية وأعلام واحتفالات والمرح والرياضة والطقس والحيوانات والطعام والأمم والمهن والكواكب ودائرة الأبراج والأطفال. وتم تسجيل تلك التصميمات أول مرة عام 1997 في مكتب حقوق الطبع والنشر بالولايات المتحدة، ثم نشر هذه الرموز كملفات بتنسيق GIF على الويب في عام 1998، لتصبح الرموز الرسومية الأولى المستخدمة الأولى في التقنية على الإطلاق. في عام 2000 توفر دليل التعبيرات الذي وضعه لوفراني للمستخدمين للتنزيل على الهواتف المحمولة على الإنترنت خلال موقف ويب، الذي جمع أكثر من 1000 رمز رسومي مبتسما وإصدارات الشفرة القياسية
الأمريكية لتبادل المعلومات. تم نشر هذا الدليل نفسه في عام 2002 في كتاب بواسطة مرابوط يسمى. في عام 2001 شركة سمايلي بدأت ترخيص الحقوق لرموز الرسومية الخاصة بالفراني ليتم استخدامها لتنزيلات الهواتف المحمولة عن طريق مجموعة متنوعة من شركات الاتصالات المختلفة بما في ذلك التأثير على المجتمعين. قاموس أكسفورد الإنجليزي كلمة إيمجوي ككلمة السنة، حيث لاحظ القائمون على القاموس أو كسفور زيادة في استخدام كلمة إيموجي خلال عام 2015، وأدركوا تأثير هذه الكلمة على الثقافة الشعبية. كما لاحظ القائمون في تطبيق سوفتكي أن وجه دموع الفرح هو أكثر إيموجي مستخدم عبر العالم. الأصل اللغوي لكلمة إيموجي كلمة إيمجوي هو لفظ دخيل من اللغة اليابانية، وهي مكونة من مقطعين بمعنى صورة بمعنى حرف أو رمزي. التمييز بين إيموجي وكلمة مشابهة في اللغة الإنجليزية وهي كلمة، وهي تعابير وجهية مكونة من رموز لوحات المفاتيح مثل الوجه المبتسم. وهذه الكلمة الإنجليزية مكونة من مقطعي مشاعر إيموجي عربية أيقونة. إذا الفرق الأساس بين الكلمتين أن الأولى فيها صورة، الثانية هي عبارة عن رمزان. إذا قمت من البراز وجه دموع الفرح المراجع نسخة محفوظة 10 يناير 2018 على موقع ويباكين ماشين. نسخة محفوظة 17 يوليو 2017 على موقع ويباكين ماشين. نسخة محفوظة 06 يوليو 2017 على موقع ويباكين ماشين. 20,131,025 مترشف من الأصل في 8 يناير 2017. نسخة محفوظة 24 سبتمبر 2015 على موقع ويباكين ماشين. 2015 16 2015 مترشف من الأصل في 01 سبتمبر 2017. اطلع عليه بتاريخ 16 نوفمبر 2015. 17 2015 مترشف من الأصل في 07 أكتوبر 2018. اطلع عليه بتاريخ 18 نوفمبر 2015. فيكم صور وملفات عن إيموجي على مواقع التواصل الاجتماعي. إيموجي على كورال.